وبركاته. اليوم وياكم حيدر يمسي عليكم بالخير ويحييكم من جميع الدول، من جميع محافظات العراق، من استراليا وانت جاي. يلا حيدوري سلم عليهم، مسيهم بالخير، قول لهم السلام عليكم، شلونكم زينين، شخباركم؟ سلم حبيبي. يلا حيدر سلم عليهم. يلا كريوعة سوت بيك اليوم. يلا يلا حطها بالخير. ويلي. يلا قل له ويلي يابي. يابا. سلم عليهم، قول لهم شلونكم، شلون صحتكم؟ شو صحتك؟ شلونكم زينين؟ زينين. ان شاء الله بخير. بخير. نحطكم على راسي عمي. على راسي. واحنا بخدمتكم. ومكم ان شاء الله. حياكم الله. يلا احكي وياهم، احكي واقرا لهم شعر. لقلبك وصليت الصان. الله الله. القلب والعيد تصيح ونصاح. الله الله. قلبك والذهلة الك. الله الله. انا اقول ذمه مال اليوم مساع سويناه، ذمه برقبتك ذمه اذا تضحك الشامت يشتعل بالغيظ، خله بغيظه يتحمى الك ونه الك. الله الله. الشمه شماي. الله الله. لو نوح لو ونه. الله اكبر. لا معك انه الك. ارجع لي ورايا خلينا نكمل. حيدر يسلم عليكم وبالدشداشه الجديدة اللي جابها الاخ، جاب القماش الاخ علي ماجد من اهل المدينة، مدينة الصدر، نوجه له تحية. ورحنا انا وياه للخياط حيدر، سوينا الدشداشه بس سوى لي جورنا، حطانا موعد يومين. حيدر ثاني يوم وجانا بال6 الصبح ويا الصلاة، ربش علي. مسيهم حيدر بالخير، قول لهم احنا بخدمتكم. وذكم من استراليا، من امريكا، من بلجيكا، من هولندا، من فرنسا، من النمسا، الدول هاي، من الدنمارك، من السويد، من تركيا. ان شاء الله العراقيين بامان ويرجعون من تركيا سالمين غانمين. يلا حيدر.